السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو آخر متاع أناليز تكنيك متاع الجامعة هذايا 27 أوت 2012. باهي. الجمعة اللي فاتت واللي قبلها ما خدمناش خاطر جاي عيد. عيدكم مبروك. نكمل دونك الفيديو هذا. ديجا حبيت نقول اللي هبطنا فورماسيون متاع فوركس أو تنجمو تشوفوها لهنا. فيها كاليتي باهية ومعناتها 7 سوايع وتنجمو تستفيدو منها دو أ جوسكا زد. باهي. بالنسبة للكونفيرونس هذايا متاع اليوم تنجم متصيرش اونكاو ما فماش نومبر كبير معناتها نوليو نأجلوها. الباج كالعادة فيها دي معناتها دي نعطيو دي سينيو باهيين. يبدا فما سينيال باهي نحطوه لهنا. دونك من المستحسن نتبعو لاكتواليتي متاعنا. باهي نبدا في الاناليز تكنيك متاع لي بيرت دو فيز هذوما والذهب والفضة والتي. نبداو بال دولار كنديان USD/CAD. باهي خلنا السيستيم دو تريدينغ هذايا متكون من ترواز اناليز ترواز انديكاتور دو باز اللي هما ستوكاستيك والRSI والبولينجر باندز على 20 ولا على 12 احنا واللي راوه مناسب، وديزانديكاتور اخرين متاع سيبور دي ريزيستانس ولي تراند معناتها والفيبو دوكم مانيوالمون نعملوهم احنا. وبالنسبة اون بلوس هذايا معناتها نتريديو زادا على بوجي لي شاندولي جابوني معناتها نشوفو كيفاش يعطيونا سينيال دي سينيال. باهي. بالنسبة للUSD/CAD وقف في 9920 ديما كيبدا عنا زيرو في الاخر راهو هذيكا معناتها سيبور معناتها بسيكولوجيك متاع لي تريدرز. باهي. نشوفو لهنا في قناة متدخلوش بعضكم شوية اما جينيرالمون نشوفو الكورب معناتها اللي بدات من لو 4 جوا هابطة اش معناتها تدل انه الدولار كنديان قوي معناتها بدات من هوني من هنا من حتى 1.0451 وبعد مشات تهبط. بيان سور كل ما يبدا الكورب هابطة معناتها الدولار كنديان ماشي ويقوى. توا الدولار كنديان ايجال 0.9920 متاع دولار امريكا. دونك لهنا ما تنشوفو الدولار الكندي اقوى وهبط تحت الان كانوا سونتيغو معناتها كيف في الان فوق هذايا. ومن بعد بدا الدولار الامريكان يطيح وبدا الدولار الكنديان يطلع. به دونك طايحنا الكورب اللي تراو فيها من هوني من السيبور هذايا خاطر قلتلك السيستم دو تريدينغ هذايا ensemble دي سيبور دي ريزيستانس. دونك بدينا من هوني بدا طايح لهنا قاعد يريزيستي شوية وبعد مازال طايح. دونك نشوفو انه عمل تريونغل في وسط تريونغل كبير ومن بعد هذايا سيبور اخر. دونك هذوما كيفاش يتصوروا كان عملنا كونفيرونس من بعد نوريكم كيفاش نعملو السيستم دو تريدينغ هذايا ونوريكم كيفاش وقتاش تاخدو وتدخلوا بالضبط في تاخدو بوزيسيون تاعكم. ديما نشوفو هاكا على الاحمر ديما عندنا معناتها سيبور قوي ريزيستي عليه السعر سواء لهنا سواء لهنا سواء لهنا سواء لهنا. باهي نجمو نقولو هيدا معناتها دوبل توب هذايا ما نجموش نتحققو منها كان بعد يكسر هذا 0.98942 يهبط من بعد لهنا باش يكمل الدوبل توب نتاعو اللي ديجا انونسي. سينو يكمل يهبط هكايا كان ما بيان سور ما هبطش لوطا معناتها ما كسرش سيبور. دونك عنا ديجا تشوفوا فيه الكاليتي باهية هي متاع الفيديو هذا ما تنجموا تحطوا تتبعوا عنده سيبور 0.9932 يستنى فيه هذا او هبط. باهي بويسك احنا قلنا الحكاية كلها مازالت في معناتها في تريونجل اللي هو هذايا تريونجل كان ترى فيه تريونجل هذايا. وكما نعرفوا العباد الكل انه تريونجل كان يتكسر ناخذوا الواحد بتاعه ناخذوا الربح متاعنا نجيو نقيسو من الوقت اللي يتكسر
ناخدو الربح متاعنا هذا. دونك نجيو نحطو لهنا وكان تكسر دونك باك ديجا باش يجيني مع الان 0035 100035 معناتها الجمعة الداخلة ولا اللي بعدها. دونك هذوما لي سيناريو اللي نجمو يكونوا على الدولار كنديان. نعاود عنا نجم تكونفيرم من بعد انه هي دوبل توب لهنا، اذا كسر هذا زاد هبطت اللوطة، سينو يهبط لل 098942 ومن بعد يعاود يطلع. اذا الترناتيف سيناريو انه يكسر التريونجل هذا ويقعد على هوس حتى لين يوصل لوين قلتلكم يتعدى بالبوان هذايا 099760 في الواحد الاول البيوت الاول. البيوت الثاني 99929 والبيوت الثالث هو 100353. معناتها هذوما اللي شنو ينجم يصير به. بيان سور كانت حتى نحبو نثبتو بالواحد بالريساي ديجا مثبتين احنا بالبولينجر باندز وبالواحد ديجا فما واحدة هابطة هكا. وحتى معناتها كانت حاب نزيد نفهمكم بالبوجي. شوفوا لهنا البوجي هذيا هابطة معناتها هابطة تحب تهبط البير ديجا هبطت البير الكل هنا ديجا لهنا معناتها عنا فارياسيون صغيرة. وهذيك المارتو اللي فوق ديجا باش يكمل معناتها يهبط البير. معناتها هذوما كيفاش يعاونونا كيف ما وقتها قلنا في الباج متاعنا انه البوجي هذايا كان تتذكروا في الفيديو في الفيديو متاعنا ليس تكنيك من اللي فاتوا قلنا هذايا وقتها جينا حسبنا لي زاشوتور قلنا انه هما اكثر من لي فوندور. معناتها اللي هو باش يطلع البير امويان تيرم كيما قال دراغي كان تذكروا وافكتيفمون معناتها البير طلع في الان دو 5 11 والان دو 5 هذيا كانت متوقعة زادة انه فما كتبتها انا ديجا فما سينيال على الباج محطوطة وقت اللي هو البير كان يدور في الان دو 3 اي وقت اللي كان يدور لهنا في الزون هذيا في الان دو 3 وقت قلنا والله قلنا في فيديو والا في الباج كان نشوفوا الباج متاعنا حتى نلقاو السينيال متاع الان دو 5 وين لهنا فما لا يدي نرجعو للسينيال هذاك المكتوب. من نحب نشوف السينيال متاع الان دو 5 كان تتذكروا مكتوب على الان دو 5 اي دي ديسيزيون ريست سي دي ديسيزيون سيلفر il cache mais باي à la cassure مي المكتوب السينيال دونك والله منعرفش بالضبط وينو مي في بالي حاطين السينيال وقت اللي كان يدور في لهنا في الزون هذي قلنا انه فما ان دو 5 جاية ويمكنش علاش لا الان دو 6 به لورو دولار اللي هو هذايا. دونك باش نشوفو جينيرالمون الكورب هابطة معناتها جلوبالمون هابطة مي احنا توا ضربت هوني ونورمالمون معناتها يقول قايد تمشي للان دو 6 180 وبعدو فوق الان دو 6 180 ان دو 6 954 هذوما لي سوبور وديسيزيون على لورو باش تصير في البوان هذايا اللي هي اقوى بوان ويستنيو فيها العباد الكل بعد الرونتري متاع اللي يخدموا متاع المكتب كل شيء باش يتوضح اللورو اسكو باش يبدا عام معناتها جديد باهي والا لا. دونك من هوني عنا ديسيزيون نستنيو في البوان هذي يمكن شي 3 جمعات اخرين. بالنسبة للجمعة هذي في سيناريو طالع هذا ديكلاريت انه هو على طلوع لي سيبور هذوما دي سيبور دو باز تنجمو تراو فيهم اللي هما 1 2 3 6 7 و 1 2 2 6 3 هذوما الزوز هما دي سيبور ينجمو معناتها هنا احنا المتوقع هو انه يوصل ل 1 2 3 6 7 ومن بعد يعمل كونفيرم من بعد يعاود يطلع. دونك البوان اللي نجمو ناخذوها
انه في الزون هذيا متاع 1 2 3 6 7 وانت تجيك على 50 وتجيك على الويكلي معناتها في البوان هذايا نتوقعوا انه بعد يعاود يطلع. التيرناتيف سيناريو متاعو انه يرجع لهنا ومن بعد يمس خاطر اذا وصل له كسر هذايا يمشي يمس 1 2 6 9 5 4. مي علاش احنا قلنا انه هو باش يهبط؟ على خاطر بالنسبة لبوجي الكل توا ديجا طلع، بالنسبة لبوجي الكل هذا باش يهبط معناتها البوجي لهنا. شنو نجم نقول اخر؟ احنا باش ناخدو ديسيزيون على الخط هذايا على الترند الصغير هذايا باش ناخدو عليه ديسيزيون اون فوا كسر 1 2 4 8 66. نتوقع انه باش يزيد يهبط يمس 1 2 4 0 يمس 1 2 4 0 ومن بعدها نمشيو معاه باي نستناو بيان سور كونفيرماسيون ومن بعد نمشيو معاه باي باش يكمل الطلوع وين قلنا معناتها قلنا الديسيزيون لهنا معناتها توا هكا ومن بعد هكا. في الالتيرناتيف سيناريو بيان سور قدامكم كل شيء 1 2 3 67 يكسرها دونك عنا انه هو باش يكمل يهبط لهنا معناتها هذا الاول وهذا الثاني ومن بعد الثالث. مي مبدئيا انه باش يوصل 1 2 3 67 ومن بعد يعاود يطلع. لا يدي كيف ما حطينا هوني انه في مع 1 2 0 5 باش يهبط البير وينجم يقعد وما عادش يرجع لها جملة واحدة في حياته. اما هاك جو فور سيل هنا والبيت متاعنا 1 0 41 وقت اللي هو كان ديجا احنا وقت عملنا تريد وماخذينه من الزون هذايا اللي نشوفوه انه هو يضرب في سيبور دي ريزيستانس، يضرب في دي سيبور دي ريزيستانس في لي بار هذي والبار هذي والبار هذي. بيان سور اللي نجمو نأكدوه بون مش تأكيد انه كيف يبدأ في يضرب في السيبور دي ريزيستانس كيما السيبور و ريزيستانس الاولانيين هذوما تكسروا دونك البيوت بتاعنا قلنا على كاسور نمشي مع سيل معناتها في الكاسور هذايا ديجا لهنا كيفاش كان فهمتوني في الكاسور متاع هذوما نمشي معاه لهنا سيل والبيوت متاعي تام بالجليد دونك هذوما زوز نراو فيهم احنا تكسروا دونك البيت متاعي ينجم يوصل لهنا en premier lieu 1 0 3 7 4 2 ومن بعد 1 0 3 3 0 5. هذايا معناتها السيناريو متاعنا. نزيدو نأكدو ونفسرو علاش على خاطر عنا البوجي هذي هذايا البالانس عندي بوجي هوني كيف ذوما الكل يحبوا يهبطوا البير و نورمالمون هذايا هو الالتيرناتيف سيناريو باش يقعد عنده البار الاولى هذي والبار الثانية معناتها اونكاو ما جراش هذاك مي نورمالمون هذاك هو حتى تشوفوا في اللي ريساي كيفاش هابط لوطا. الالتيرناتيف اللي هو مش متاع تونيزي فوركس اللي يوصل هوني وبعد اون دوزيام ليو ولا اون سيكون ليو يمس السيبور هذايا ويرجع معناتها ونسميو هذايا فوس كاسور. دونك هذوما لي دو سيناريو اللي ينجمو يصيرو. مي توا نمشيو مع سيل اذا رجع لهنا نمشيو مع الالتيرناتيف سيناريو الثاني. الباوند قوي يظهر قوي دير القوة متاعو من 3 اوت يظهر قوي ومش كيف ما اللورو معناتها تو ديجا من بعد نشوفو على اللورو باوند كيفاش اقوى. معناتها فما سينيال معناتها اللي هو باش يرجع يهبط هكا. مي المتوقع متاعنا انه باش يزيد يهبط شوية لهنا في ال 1 2 في ال 1 5 هذا الويكلي ريزيستانس ديجا 1 5 7 3 6 ومن بعد في الزون هذايا نمشيو معاه باي معناتها نتوقع انه باش يزيد يهبط شوية
ومن بعد نمشيو معاه باي. شوفوا لي ريساي والستوكاستيك كيف يعطيونا سينيال متاع فونت. هوني زادا كيف ومن بعد انه يوصل لل 1573 ومن بعد يعاود يطلع باش يعاود يتشتي ال 16 حتى نجم يوصل ل 16 معناتها، فهمتني باهي. لين زد دي انه اللي هو توا اقوى من لا يو دي. لين زد دي كيف ما قلنا جمعتين قبل ولا كيفاش ولا قداش قلنا انه هذايا سيبور قوي وانه باش يطلع ومن بعد يعملوا اعادة اختبار ومن بعد باش يمشي. هذا الكل كان نشوفوا الاناليز تكنيك متاع فيديو من الفيديو متاع قبل، قلنا وقت هذا كانت بالاحمر وقلنا باش يطلع ومن بعد يعمل اعادة اختبار ومن بعد باش يهرب وبيان سور معناتها صار هذاك هو باهي. لين زد دي نشوفوا دونك احنا شنو عاملين فوالا لين زد دي في الالترناتيف دقة باهي. لين زد دي عنده الويكلي هذا على ون بلس الويكلي يجيك مع 23.6 وتجيك اللي عندك الويكلي هذايا متاع 0.81733. دونك السيناريو الاولاني انه باش يهبط هكا ومن بعد يعاود يعمل، خاطر احنا ديجا عنا الواحد متاعنا تكسر نجم مش كونفيرمي مي السيناريو متاعنا انه يهبط هكا بعد يطلع على 23.6 تجيك مع 0.11233 ومن بعد على بيس باش يعاود يتستي الويكلي مع تجيك على 0.043. شوفوا لهنا كيفاش البوجي هذايا تانونسي على بيس وهذه تانونسي البيس متاعو لوطا. دونك هذا هو السيناريو الاولاني انه اللي نجمو نمشيو بيه. في الالترناتيف سيناريو انه تطلع هذايا فوس كاسور ومن بعد البير يمشي معها، لكن الالترناتيف سيناريو من المستحسن تاخذوه مع البوان هذايا 0.1.2.3.6 ومن بعد اذا تكونفيرميت اللي هو فوس انونس مش ترمي دونك تولي تطلع تمشي معاها باي ونكملو التريد متاعنا على القناة هذاك. اليو اس دي سي اش اف نشوفوا لهنا كيفاش جاتنا انونس من لي بوجي على ون بلس عنا البولينجر باندز 12. دونك كيفاش نشوفوا السينيال متاعنا بدا يتقلب ديجا هذا احنا وقت اللي تريدينا حاطيناه انه السينيال متاعنا بدا يتقلب و لالور جينيرال معناتها متاعنا دونك هذي اون برومي ليو بعد دوزيام ليو بعد تروازيام ليو توصل حتى ديسيزيون على السيبور هذاك القوي برشا. السيبور هذا بعد عنا ديسيزيون لهنا نشوفوا احنا السيبور هذايا قديش ضرب عليه البير ورجع من مرة وين فوا كسرو هوني يعاود يمس ونتصور ومن بعد يعاود يهبط اذا صار في الجمعة هذي من بعد يعاود يهبط ومن بعد تو نحكي به. اليو اس دي ين زاد حكينا عليه كل مرة حكينا عليه برشا حاجات. اليو اس دي ين وقتها كان ديجا ما بين السيبور ما بين لي سيبور ريزيستانس هذوما الجوز وقلنا وقت اللي يتكسر السيبور ريزيستانس هذوما نعاود نتأكد انه نمشي معاه انه فات كسر نعاود نطلع معاه وديجا مس وجيني في السيبور الاولاني بالضبط. ديجا صارت حكاية وتعديت اللي ربح واللي مربحش على المرة الجاي. دونك احنا ديجا محضرين فلاش لهنا في الزون هذا باش يعاود يطلع لنا سواء بدا طلع متاعو من هوني سواء من هوني معناتها سواء تجيك مع الزون متاع زي 78,435 ولا انه كان حل التجمع الفوق دونك خليهم يمشيو معاه باي. بحقيقة ما عنديش سيناريو اخر خاطر حتى هذوما الكل معناتها يقولوا لي راهو طالع لين عاود مش قوي معناتها برشا كهو هذاك هو معناتها لين ديما باش نوريكم فازة ديما
تبدا على سيبور هكا يبدا سيبور قوي، خليه مثل سيبور قوي كيما هذا، خليه يهبط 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 ومن بعد كيما اللاستيك معناتها، ومن بعد خليه يهبط وامشي معاه باي في الرجوع، خليه معناتها يكسر السيبور بتاعو ومن بعد هو يكسر كل شيء وانتي معناتها اعملها سنايبرها لهنا في الزون هذي، فهمتني؟ تو نزيد نفسرها في دي فيديو اخرين ولا تو نرجع لها. هذا لوروين لوروين السيناريو متاعنا هكا بويسك خرج من التران، دونك البروميي بيوت هو هذا، والدوزيام بيوت هو هذايا مع 97 64، والأولاني 97 805. به لورو باوند، لورو باوند وصل 0.7911 0.7911، دونك الباوند أقوى نتصورو أقوى، بورتون لورو عمل با كبيرة مي شوفو عديلي شنو يعطي، ما تفاجئوش من لي زانديكاتور تاعنا خاطر مفهوم باش نزيد نفهمكم. دونك نحيو حتى نحيو هذا ويكلي به بر. دونك نشوفو لهنا انو البوجي هذيا تحب معناتها تهبط مي ما نجمتش تكسر السيبور القوي هذاك، هذايا عديلي. دونك السيناريو متاعنا باش نستناو سينيال متاع سيل، مش نمشي مع باي مي باش نستنى سينيال متاع سيل سواء على 1079.255 والا نستنى سينيال متاع سيل لهنا كيف كسر، اما ما عنديش الباي خاطر تولي ريسكي شوي. دونك كان هو فات هذايا، دونك من المستحسن تعملو لهنا في الزون هذي تعملو سيل، خليه يفوت شوية واعمل معاه سيل هوني ولهنا. والبيوت متاعنا هاكم تراو فيهم 3 نيفو، البيوت متاعنا على 38.2 تولي 0.7884، والنيفو هذا 0.7859، والنيفو اللي بعدو 0.784340. سي دي ان نشوفو كيفاش عمل سي دي ان طالع. اللي بالاحمر هذوكم هما لي سيبور اقوى من اللي بالازرق سولون السيستم تاع التريدينغ متاعنا اللي نخدمو بيه. دونك كسر الترند نتاع حاجة سامبل، كسر الترند قعد جاي في السيبور القوي هذايا مع 78.980، ومن بعد لي بوجي معناتها يانونسيولنا انو فما ريتورنمون على اوس اللي باش يمس اون بروميي ليو 83.30، ومن بعد يعاود يتيح معاها. بالنسبة للار اس اي والستوكاستيك كيف معناتها عطاونا سينيال باش يطلع البير متاعنا، تحنا مع البوان هذايا اللي نمشيو معاها في 80.537 هذايا تاخد معاها سيل. خليه معناتها هو ديجا هكا باش يعمل إعادة اختبار، مي نتصورو فما ذيل معناتها هذاك متاع البوجي نبداو نصطادو فيه ونمشيو معاه سيل. لورو سي دي شنو هذايا الحكاية الكل، لورو سي دي فوالا. يعني تيستي لي زانديكاتور شوية باش تفهموني علاش خاطر ديجا قدم معناتها علاش خدينا الشوا هذا. لهنا معناش حاجة صعيبة برشا خاطر عنا سينيال صحيح، هو البوجي الكبيرة هذايا تبوسي الفوق على هاشكات، مي عنا ديجا بوجي قداش من بوجي هابطة. دونك السيناريو نستناوه في 1 2 4 12، ومن بعد نمشيو معاه سيل النيفو متاعو الأول 1 2 3 62 وال 1 2 2 8 3. دونك تشوفوا هاكم لي نيفو قدامكم ديجا، هاي كاليتي باهية متاع الفيديو تنجمو تشوفوا الواحد متاعنا. فوالا ليريساي هابط، ستوكاستيك هابط، مانيش حاجة أخرى نجمو نقولها في البير. هذا هو انه باش يعاود يرجع السيل هكا. لورو اي دي شنو باش يجرى لهنا؟ نشوفوا انه اللورو اي دي كان لورو هابط، وكيف ما جمعتين قبل كان
معناتها كان لورو طايح ولا يدي قوي، شوف شنو عمل للبير في الكروس معناتها طايح. الجمعة هذي قلنا لا يدي ماشي ويتيح ومعاش قوي الجمعة هذي زادا نصوروه. واللورو زادا في زون متاع مش عارف شو يعمل، نصورو زون متاع ديسيزيون معناتها زون متاع مش عارف روحو شو يعمل. دونك تكنيكمون الحكاية هابط لوطا ومن بعد كسر التراند وين يوصل لهنا، بعد يطلع بعد يطلع. دونك عنده سيبور ديجا خاطر كانت فهم الحسبة علاش السيبور هذايا تالك مع 120297. نتوقعوا باش التراند الصغير هذايا ديجا هو يجيك زاد مع 23.6. دونك ديسيزيون متاع البير هذايا تجيك في البوان هذي، سواء من بعد كونفيرماسيون بلي بوجي جابوني والا معناتها بلي بوجي جابوني والا بالدو بوجي فوق التراند ولا بوجي واحدة فوق التراند تمشي معاها باي، سينو كان تكسر تمشي معاها سيل. والبيت نتصورو الجمعة هذي باش يوصل 11778 دونك بالنسبة للايودين زد ما يسحقناش دي زانديكاتور كبار برشا، جوست بالايودين زد جوست انه هو باش يقول لي انه هو اون بروميي ليو اللي هو في تريونغل كبير، اون سكون ليو اللي هو التراند فما تراند لهنا، والبوان متاع التراند هذايا تجي في باهي. سامحوني معناتها قصينا الواحد ظروف سعيد الرئيس. دونك قلنا انه هو في تريونغل وانه عندنا تراند وتجيك مع 23.2. فوالا في البوان هذايا معناتها لي سيناريو متاعنا واضحين ومعروفين، سواء باش يرجع وكان تكسر باش ناخدو لوتور متاع التريونغل ما هو هذايا، وكان بيان سور هبط لوطا انه النيفو متاعو هذا الاولاني وهذا الثاني. باهي التي هذايا التي شنو الواحد متاعها التي جينيرالمون طالع، شوفو طالع كل شيء ومن بعد ضربت لهنا وديجا ديك السينيال متاع اللي الكورب باش تهبط معاها ولا هبطت. عندنا انونس متاع بوجي كبيرة هذايا ما مدري شنو تسميوها انتوما، مي البوجي الانونس الخضرا هذايا انه البير معناتها باش يطلع، ديجا مش بير هو التي معناتها باش يطلع. ديجا فات 36.92. السيناريو متاعنا الاولاني كانوا فات في الجمعة هذي انه هو باش يوصل 37.63 اون اكستنسيون لهنا معناتها 37.75 اون اكستنسيون في البلاصة هذيك، ومن بعد سي سي بون يكمل يوصل 38.35 سينو اون اكستنسيون يعاود يهبط. دونك انا نستنى في هذي 37.75 نمشي معاها سيل في البلاصة هذي ونحط ستوب لوس متاعي في البلاصة هذي. دونك نستنى كو متاع بوجي باش يوصل لهنا، بوطون هاي مفهمش دي كو كبار، مي نستناها لهنا في البوان هذي بالضبط ونمشي معاه سيل. باهي نكملو بالذهب والفضة. الذهب انه هو عالديلي نشوفو قعد في السيبور هذايا باللي سيبور الاحمر اللي احنا عملناهم، فوالا نشوفو لهنا كسر هذا. دونك كيف كسر السيبور هذا باش ناخدو اللوتور اون بروميي ليو معناتها باش ناخدو اللوتور هذا اون بروميي ليو باش ناخدو اللوتور هذا وديجا صايي وصلنالو. اون سكون ليو شنو باش يعطينا البير هذا، نشوفو البوجي هذيا كيف سكرت عالديلي. دونك ان هي باش تنونسي لاباس متاع الذهب متاع الجولد. دونك بالنسبة للسيناريو المتوقع البيت الاولاني هذا، البيت الثاني هذا، والبيت الثالث هذا اللي هو باش يتيحلك مع التراند الصاعد هذا. دونك فوالا باش يتيحلك مع التراند الصاعد. بالنسبة للستوب لوس، ستوب لوس نحطوه لهنا. دونك انا بالنسبة للجمعة هذه نمشي مع السيل نحط ستوب لوس متاعي لهنا 1677.03 دولار، هذا ذهب على الدولار. ومن بعد نمشي معاه معناتها اون فوا
السيل سافا خاطفت نيفو الأول والثاني والثالث، سينو معاش نتريديه حتى نشوفو شنو يحب يعمل. دونك هذايا بالنسبة لي أنا في الذهب. بالريساي والستوكاستيك كيف يقولوا انه باش يهبط. دونك هذاك علاش كان ضرب ستوب لوس ما نعمل مع شيء. تعدى للفضة، الفضة طالع في السماء، طالع في السماء جينيرالمون. الاناليز تكنيك بتاعنا لي ستي لي زانديكاتور. دقيقة خلينا نحيو باش نزيد نفهمكم شوية. فوالا دونك علاش قلنا انه باش تزيد تطلع؟ على خاطر الفضة نشوفو عندها سيبور هذايا 31.45. نشوفو معناتها فما علاش راهو حطيناها ديجا معناتها من الاناليز بتاعنا قبل. 31.45 اون اكستنسيون توصل ل 50. هذايا توصل ل 50 اللي هي 50 تجيكم مع 31.99 ولا 31 ولا حتى 32 تنجم توصل 32. دونك انا نجي مع 32 ونعمل سيل اون بروميي ليو هكا نوصل. وكان نحط ستوب لوس نتاعي لهنا. دونك كان ضربت ستوب لوس دونك هذيك معناتها بون مش تحط ستوب لوس نتاعك لهنا بون معناتها مع 32 نعمل سيل انا فهمتني. البيوت نتاعي هذا 30.77 البيوت نتاعي هذا. دونك في السيناريو الاخر تطلع شوية وتزيد الطلوع نتاعها. دونك دو سيناريو ينجمو يصيرو توصل ل 61.8. دونك هذا هو الاناليز تكنيك نتاعنا نتاع الجمعة الجاي. ان شاء الله نكونوا عاوناكم وان شاء الله تتبعوا لي سينيال نتاعنا كيما لهنا كيما انونسينا على برشا حاجات معناتها قبل. وان شاء الله نزيدو نحطو حاجات اخرين في الباج نتاعنا. ومرحبا بكم في تونيزي فوركس.